قضية كبيرة كبيرة، كلات دراهم كبار وما زالت تاكل، كبيرة بزاف. تهيئة واد الحراش، l'aménagement واد الحراش. واد الحراش هذا التهيئه تاعو كلات دراهم normalement يخلص في 2015، ما عليناش، كاين ظروف وكاين. واد الحراش التهيئه تاعو كلات ومازال دوك تاكل في الدراهم. المسؤولية تاع تهيئة واد الحراش هي قطاع l'hydraulique، لانه واد، الواد نتفاهموا يا جماعه، مسؤولية تاع قطاع l'hydraulique. ولكن خلوني نخدم مع حافظ، ولكن الواد هذا ماشي معناها مسؤولية غير تاع l'hydraulique، راه فيه بزاف مسؤول، المواطن مسؤول، البيئة خاصة البيئة ووزارة الصناعه. كاين البيئه، وزارة الصناعه.